السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ لو اول مره تشوفوني في قناه يوميات انا واخواتي ما تنسوش تدوسوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، ولايك عشان كل الناس تستفيد. يلا بينا بقى يا بنات نعمل تشكيله المخلل اللي قدامكم دي بطريقه سهله جدا وبسيطه وما فيهاش اي مجهود ولا تعب. يلا بينا نشوف الطريقه مع بعض. زي ما انتوا شايفين كده جبت الليفت اللي قدامكم ده. اهم حاجه وانت بتشتري الليفت تنقي الليفتايه الصغيره كده المدوره، تكون ناشفه ما تكونش فاضيه من جوه ولا مفرغه، عشان الليفته الكبيره بتبقى فاضيه من جوه. بعد كده تروحي ماسكاه بقى غسلاه ومنضفاه من الطين والتراب واي حاجه عليه كده. بعد كده تبتدي تقطعيه زي ما انت شايفاني كده بقطعه، اي تقطيعه بقى تعجبك بالطول بالعرض، التقطيعه اللي تعجبك، تقطيعه صغيره او كبيره، التقطيعة اللي انت هترتاحي فيها. زي ما انتوا شايفين كده يكون عندك القطاعة بتاعت المخلل، مش عندك هاتي المبشرة بتاعت الجزر، بيبقى فيها برضو قطاعة كده صغيرة تقدري ان انت تقطعي بيها. بعد كده اهو زي ما انا بوريكم، شفتوا قلبها ناشف من جوه كده اهو. هجيب بقى ابتدي اقطعها اهو، هقسمها 3 على 3 او 4. اهم حاجة ولا تتخني الشريحة بتاعتك ولا ترققيها، المعقول الوسط المعقول بتاعها. خلص الكمية بتاعتي معاكم زي ما انتوا شايفين كده، هبتدي اقطع اللفت اهو واخلصه. خليكي معايا كده واحدة واحدة. شايفين منظر اللفت؟ شايفين اللفتاية بتاعتي عاملة ازاي؟ اهم حاجه تكوني تنقي الحاجه الكويسه اللي قدامك، تجيبي الحاجه الكويسه. مش ممكن انتي تروحي تشتري كبير وتقولي ده الكبير بيبقى احلى. لا، الكبير مش بيبقى احلى ولا حاجه، ده الصغيره الدوره دي اللي بتبقى احسن في التخليل، بتبقى ناشفه. اما الكبير ده بيبقى طري ومع التخليل بيطرى كده منك. بعد كده هجيب الخيار بتاعي، هقطع البوز من قدام كده واقسمه نصين. بعد كده همسكه برضو بالقطاعه بتاعتي، هعمل الشكل اللي انا عايزاه. هخلص الكمية بتاعتي، ابتدي اخلصها اهو اللي انا عايزاها. زي ما انت شايفة كده. المخلل ده بقى يا بنات يكون جنبك في اي وقت وبيتخلل على طول، اسبوع تاكلي منه، او بالظبط 5 ايام تروحي واكله منه. بيبقى تحت ايدك وقت ما تعوزي مخلل موجود. واحنا بقى في الصيف عايزين اي حاجة يعني حادقة كده جنب الاكل بتاع الصيف كده. كده خلصت كمية الخيار بتاعي، الكمية اللي انتوا شايفينها دي. وما تكتريش، انت تقدري ان انت تعملي المخلل ده في اي وقت. ممكن تعملي كمية بسيطة، مثلا فاض منك من التسوية بتاعتك تقدري ان انت تعملي كمية بسيطة منه، ومن عوزتي تاني تقدري تخللي في اي وقت. بعد كده هجيب الجزر بقى اهو زي ما انتوا شايفينه. هتجيبي الجزرايه تكون حلوه بتاعتك كده ونضيفه، وتغسليها كويس جدا وتقشريها عشان ما يبقاش فيها رمل ولا زلط يجي تحت سنانك مثلا وانتي بتاكلي تقرفي الكلام من ده. اهم حاجه النظافه، تغسليها كويس جدا وتبتدي بقى تقطعيها بالشكل ده زي ما انتي شايفه كده. تبتدي تقطعي بقى، ما تسيبيش فرصه ان يعني ان واحدة تيجي كبيرة وواحدة تيجي صغيرة. لا، انا عايزاك تقطعيها بشكل واحد، بمقاس واحد. زي ما انت شايفة كده هقطع الجزرية التانية، هبتدي اقسمها نصين. هخلص الكمية برضو بتاعتي كلها. انا كده اهو مسجله لكم الفيديو بتقطيعه بكل حاجة عشان تمشي خطوة خطوة وتكون معاكي، يطلع معاكي المخلل بشكل صح. يعني مفيش حاجة تحتسي فيها، ومعاكم الوقت اللي انا عملت فيه ولا سرعت ولا عملت اي حاجه. انا بس اللهم ان اللي انا جهزت حاجتي قبلها، غسلت الخيار بتاعي، غسلت الجزر بتاعي ونضفته، غسلت اللفت بتاعي ونضفته. وبعد كده جيت اهو وانا قاعده وانا واقفه في المطبخ بخلص كل حاجتي التقطيع وانا واقفه. مش هنعمل قصه للمخلل، بيتعمل على طول، تقدري ان انت تعمليه في اي وقت. بعد كده بقى هجيب الفلفل وابتدي اقطعه برضو. هتقولي بتقطعي الفلفل ليه ما بتسيبوش سليم؟
ده خيار تشكيل يا جماعة. يعني تجيبي فلفل حراق كده، مثلا بتحبيش الفلفل الحراق تجيبي فلفل بارد عادي تقدري تحطيه، بس انا بقطعه عشان تبقى حتة صغننة كده وانتي بتاكليه. مش بحب الفلفل يكون طويل قوي. ودي راحات، ممكن انتي تسيبي القرن الفلفل زي ما انت عايزة تسيبيه طويل. ودي شكل الخيار بتاعي بعد ما قطعته، والجزر واللفت، تشكيلة المخلل بتاعتي. هجيب بقى معلقتين من الفلفل الاحمر او 3، تكوني خارطة كده، وحط عليه معلقة ايه، تكوني حاطة عليه معلقة بنجر برضو مطحون كويس. سوريا بنات عدتها للواحد فيها، معلش. بعد كده هبتدي اقلبه زي ما انتوا شايفين كده، زي ما انت شايفة كده. تبتدي تقلبي بقى فيه. بعد كده بقى هجيب زي ما انت شايفاني بقلبه، وهجيب بقى الحاجات اللي انا هحطها عليه. اهم حاجه تقلبيه كويس جدا، الفلفل والبنجر يتعمل معاه. بعد كده هجيب كزبره ناشفه هحطها عليه، وهجيب ورق لوري هحطه عليه بيديله ريحه وطعم. وهتحطي 5 فصوص توم، بيخلي المخلل التوم بيخليه حاجه رهيبه، طعم تاني. وتجيبي كمون خشن وكمون ناعم برضو، وحبة من الكمون الناعم، وتبتدي تقلبيهم بقى مع معلقة زيت، مكيال زيت زي اللي انتوا شايفينه ده. الزيت بيخلي المخلل بتاعك بيلمع، وبيحتفظ بالطراوة بتاعته كده، بيبقى المخلل بتاعك ناشف وحلو كده ما بيتهريش. هبتدي اقلبه كويس زي ما انت شايفة كده. اشتغلي تقليب. بعد كده بقى هجيب الزيتون بتاعي ده، انا كنت مخليلاه قبل كده لاني مش هينفع احط مع الخيار واللفت والفلفل الزيتون يتخلل. الزيتون مش هيتخلل، الزيتون هيبقى مر، انما لما انت تخلليه وتبقي راكناه وتيجي تحطيه مع التشكيلة مش هيبقى مر ولا حاجة، ده متخلل من فترة. فالزيتون زيادة التشكيلة بقى. وممكن تحطي قرنبيط، لو في قرنبيط تقدري ان انت تحطيه. اي حاجة عايزة تخلليها، ليمون تقدري تحطيه معاه، بس يكون ايه، ليمون برضو متخلل من فترة، لان اللفت والجزر والخيار ما بياخدوش وقت في التخليل، 5 ايام وتفتحي عليهم. ده لو انت عايزة تعملي التشكيلة الكاملة. بعد كده بقى زي ما انت شايفاني كده بعبيه بقى في البطرمان. بتعبيه في بطرمان صغير ليه؟ لاني انا مش هعبيه في بطرمان كبير، انا هعبيه في بطرمان صغير على قدي. ليه بقى؟ لاني انا لو عبيته في كبير همد ايدي فيه ولو انت مديتي ايدك فيه وانت عاملاه في بطرمان كبير، يعني مش هيبقى كبير عليكي، مش ان انت هتاكلي منه على طول. لا، انا عاملاه بطرمان صغير، لاني وقت ما عوز هفتح بطرمان تاني وتالت هاخد منه. يعني البطرمان الصغير ده لما يخلص هفتح غيره. فاهمين؟ انا عايزه اوصل لكم يعني المعلومه اللي انا عاملاها في بيتي. انا بقى مختاره صغنن كده، عشان اول ما انت بتمدي ايدك في البطرمان بيريم منك بقى. ليه؟ عشان ما انت بتبقى ايدك مبلوله، مكان ما انت بتغسلي ايدك بتعملي حاجه وتيجي تاخدي شويه مخلل، فايدك بتبقى مبلوله، فتحطيها في البطرمان بتاعك بيريم. بطرمان صغير زي ده كده ما يريمش منك، على قد اكلك، يخلص تفتحي غيره. زي ما انت شايفة كده هبتدي اعبي اي بطرمانات عندك بقى، بطرمان مربى، بطرمان سمنة، اي بطرمان عندك متوفر. ابتدي اعبي البطرمان التاني اهو، بضغط بخرج الهواء كله زي ما انت شايفة كده. وادي بطرمان كمان اهو. بعد كده بقى اجيب التحديقة بتاعتي بقى. هجيب الشرش بتاعي، هعمل معلقة من حبة البركة، على حبة زيت، على شفشق المية بتاعي، وبقية الخلطة بتاعتي اهو، البنجر والفلفل الاحمر. بعد كده هدوبهم كويس قوي في المية مع شوية كمون ناعمين، وهدوبهم كويس قوي مع الملح بتاعي. الحدق بتاعك ده بقى على حسب
الرغبة اللي انت عايزاه. بتحبيه حادق قوي هتحطي الملح بتاعك، بتحبيه يعني هتحطي. انا اهو بوريكم انا بحط الملح بتاعه اهو. كل واحد، انا مش بحبه يعني يكون دلع قوي، بحب المخلل بتاعي يكون حادق حلو، بس مش اللي هو حادق قوي برضو. انا بقى كده حابه ازود له، بدل ما اقولك حطي 8 معالق ملح، انا زودت. انا عارفه معيار نفسي، انا بحب الحدق بتاعه ايه. وابتدي اقلبه كده. بعد كده هجيب بقى عصير من البنجر كده، بنجر كده تكوني عصراه، وتقلبيه عشان يخلي المخلل بتاعك لونه احمر وحلو زي اللي بيبقى في المحلات. بعد كده حطيت شويه كزبره ناشفه. هبتدي بقى ازود البطرمانات بتاعتي. ادي كميه اللي انتوا شفتوني قطعتها، عملت معايا 4 بطرمانات. تزيدي لحد ما البطرمان يستكفى منك، وتعصري ليمون برضو، تعصري ليمون على الخلطه دي. ده البطرمان اتملى معايا اهو، شرش اهو. هجيب البطرمان التاني، هزيده برضو زي ما انت شايفه كده لحد ما ياخد من حبة البركة، بتخلي له طعم تاني برضو يا بنات. ده البطرمان التاني. والله عمل معايا حبة كبيرة. شوفوا من شوية لفت وشوية خيار قدرتي ان انت تعملي مخلل في بيتك، تقدري تاكلي منه وقت ما انت عايزة. تفتحي البطرمان كده وتاخدي الحبة اللي انت عايزاهم، وترجعي تقفليه تاني. هيبقى تحت ايدك على طول اهو. زي ما انت شايفه. هنبتدي بقى ايه، نزوده تاني. اي بطرمان هيبقى محتاج نحط له. ده خلاص هما كده معايا يعني اكتملوا زي ما انتوا شايفين كده. شايفين منظره يتاكل قبل ما يتخلل والله العظيم. بعد كده اهو هبتدي اخلي اللفت كان فايض معايا لوحده. هبتدي اعمل بطرمان لفت بقى للي بيحب اللفت بس. والليمون انا برضو مخللاه وعاملاه معصفر، وركناه على جنب زي ما انتوا شايفين كده. شويه لفت فاضوا معاكي، مش تقولي لا ده فاضوا وترميهم، لا، تقدري ان انت تخلليهم لوحدهم، تاكلي منهم على طول يومين وتاكلي منهم. وادي بقيه التملحه بتاعتي، الشرش بتاعي. انت اللي عامله شرش في البيت، ما تقوليش لا ده انا هجيب شويه شرش من بتاع محل ولا حاجه، لا. بعد كده اهو هحط على الوش خل، حبه خل دي الاول، حبه زيت، واقفل البطرمان. ادي البطرمان التاني. انت حطيتي زيت ليه لللفت؟ حطيت زيت عشان اللفت ما حطيتش عليه اي حاجه، فحطيت شويه زيت عشان يديله لمعه كده ويبقى حلو ومقرمش معاه. بعد كده بقى البطرمانات الكبيره اهي، ان انا مش هفتحها دلوقتي، هركنها. قفلتها وركنتها على ما اخلص الصغيرين. هكون ايه، ابتديت في الكبير عشان ما فيش اي تراب ولا اي حاجه تخش له يحصل فيه عفونه ولا اي حاجه. زي ما انتوا شايفين كده بظبط الكيس اهو. شايفين منظر المخلل بتاعي؟ بجد بجد ولا احلى ولا اروع من كده. زي ما انتوا شايفين كده. اللهم صل على النبي عليه. تاكلي بقى مخلل بيتي ولا احلى من كده. اهم حاجه يا جماعه لو عجبتكم الطريقه ما تنسونيش في اللايك. كل سنه وانتم طيبين. سلام عليكم.